السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسنا اليوم القسمة الإقليدية. أريد أن أوزع 38 بطاقة على 3 أطفال. كيف ذلك؟ سوف نقسم هذه البطاقات إلى 3 مجموعات. كيف ذلك؟ سأبدأ بالمجموعة الأولى، ثم الثانية، ثم الثالثة. قولنا هذه البطاقات، شوف هذه نختار المجموعة الأولى، المجموعة الثانية، المجموعة الثالثة. باقي عندي بطاقات أخرى، نزيد لهذه المجموعة، نزيد لهذه المجموعة، ونزيد لهذه المجموعة. بقاو ليا 2 بطاقات. واش هاد 2 بطاقات يمكن ليا نقسمهم على 3؟ لا يمكن. لا يمكن. إذن حصلت على 3 مجموعات، كل مجموعة لديها 12 بطاقة. كل مجموعة لديها 12 بطاقة. أحسنت. الآن لدينا 38 بطاقة، قسمناهم، حصلنا على 3 مجموعات لأننا بغينا 3 أطفال. غنديرو هنا 3. سأكتب 3 في كم؟ 12. لماذا؟ لأن كل مجموعة تحتوي 12 بطاقة. أحسنت. وكم بقي لدينا؟ 2. سأكتب زائد 2. إذن عندنا هنا هذه المتساوية. هذه المتساوية اللي هي كتكون لنا من 38 عدد البطاقات، 3 عدد الأطفال، و12 العدد الذي سيحصل عليه كل طفل. وعندنا رقم 2 اللي هو الباقي، هو العدد اللي بقى لنا، البطاقات اللي شاطوا اللي بقاو. إذن كما تلاحظون 38 هو المقسوم، مرموز له بالدي، لو ديفيدوند. أما عدد الأطفال الذي سوف نوزع عليهم البطاقات فيسمى المقسوم عليه، لو ديفيزور، ويرمز ببتي دي. القيمة اللي كنحصلوا عليها ملي كنقسموا على حسب عدد المقسوم عليه، عدد الأطفال الذين سوف نوزع عليهم هذه البطاقات، العدد هو الخارج، تسمى الخارج، لو كوسيون. أما عدد البطاقات التي لا يمكنها أن تقسم ولا يمكننا أن نوزعها على 3، لأن رقم 2 ليس من مضاعفات العدد 3، إذن هو الباقي، لو غيست، ويرمز له ببتي ار. تسمى بالمتساوية المميزة للقسمة الإقليدية. تسمى هذه المتساوية لو ديفيدوند، اللي هو المقسوم يساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الكل زائد الباقي. ندوز المثال. في عملية قسمة إقليدية كان المقسوم هو 835 والخارج هو 23 والباقي هو 7 والمقسوم عليه هو 36. السؤال: اكتب المتساوية المميزة لهذه القسمة الإقليدية. كيف ما قلنا سابقا، المتساوية المميزة هي المقسوم كيساوي لنا المقسوم عليه
في الخارج الكل زائد الباقي. هنا طلبوا منا نكتبوا المتساوية المميزة لهذه القسمة. اش كنديروا؟ كنعوضوا كل رمز كنعوضوه بالرقم المناسب ليه. عندنا لو ديفيدوند اللي هو المقسوم، شحال كيساوي لينا المقسوم؟ 835. 835 تساوي المقسوم عليه كم يساوي؟ يساوي 36. والخارج كم يساوي؟ 23. والباقي يساوي 7. أحسنت. المتساوية المميزة لهذه القسمة هي، هذا هو الجواب ديال هذا المثال. ندوزو المثال الثاني. عند قسمة عدد صحيح طبيعي على 75 كان الخارج هو 8 والباقي هو 13. هنا عطاونا 3 ديال المعطيات. عطاونا عند قسمة عدد صحيح على، إذن مقسوم على، عطاونا المقسوم عليه وعطاونا الخارج وعطاونا الباقي، وكيطلبوا منا هنا في السؤال ما هو المقسوم، يعني غنعطيوهم القيمة ديال المقسوم. دائما كندوزو المتساوية المميزة كنكتبوها. شنو أول حاجة كنديروها دعاء؟ سأكتب 75 في 8 زائد 13. أحسنتي. هنا عندنا المقسوم عليه هو هو 75 والخارج هو 8 والباقي هو 13. عند حسابنا لهذه العملية كم تساوي؟ 613. أحسنت. ملي كيكون مطلوب منا المقسوم اللي هو لو ديفيدوند كتكون ساهلة عندنا العملية. الآن كون كانوا طلبوا منا نلقاو الباقي، كيفاش غادي نديرو ليها؟ قولي لي دعاء كيفاش غنديرو؟ سأضرب 75 في 8 ناقص 600. في المجموع سنكتب وأكتب 613 ناقص 600 والباقي سيخرج هو 13. هذه هي العملية. إذن سأفسر لكم ماذا قالت دعاء. هنا مطلوب منا نلقاو، إلا كان مطلوب منا نلقاو الباقي شنو كنديرو؟ نشدو لو ديفيدوند و 13 نديرو 613 ناقص هاد القيمة اللي كاينة اللي هي 75 في 8 كتعطينا الباقي اللي هي إذن هاد المتساوية فهي متساوية تبادلية. إلا بغينا نلقاو المقسوم كنديرو هاد العملية، بغينا نلقاو الخارج كنديرو هاد العملية. أنا غنبينها لكم هنايا كما ترون. عندما نبحث عن الباقي المقسوم ناقص المقسوم عليه في الخارج، وإذا أردنا أن نجد المقسوم عليه نطبق هذه المتساوية. إذا كنا باغيين نلقاو لو ديفيزور
اش غندير؟ اولا غنشدو لو ديفيدون المقسوم، غنقسم هاد زائد ار، غنرجعوها حداه غتولي ناقص هادي كتساوي لينا المقسوم في الخارج. ملي كنحصل على هاد المتساويه وانا محتاجه نلقى هذا عمليه فيه تقلب لماذا باش نجيبها لهنا، غادي يولي لينا بي ناقص باقي كيولي مقسوم، عملية الضرب كتولي قسمة كنجيب ليها هاد القيمة اللي عندي هنا اللي هي الخارج، وهادي كنحصلو بها وهادي كنحصلو بها على المقسوم عليه. وضحت عندكم؟ إذا ما وضحتش عندكم العملية أو القاعدة ما وضحتش، اللي ما وضحتش لي يصيفطها ليا في الطريق. بغيت نقلب على الخارج كنعكسهم، كيولي هنا كندير المقسوم عليه وكنلقاو الخارج. كنتمنى تكون واضحة عندكم القاعدة مزيان. في النهاية أتمنى كل التمني والرجاء إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والضغط على زر الاشتراك إذا لم تكونوا مشتركين بالطبع، وتفعيل زر الجرس. وأيضا لتعم الفائدة المرجو مشاركته مع الأهل والأصدقاء. ودمتم سالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.